السلام عليكم، كي دايرين خوتي خواتاتي؟ ياك لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله والصحيحه يا ربي. كما كتشوفوا معايا في الصورة، غنشارك معكم كويره ديال السرديل، طبق ايطالي ولكن غنديروه حنا بلمسه مغربية. كيجي رائع، كيجي زوين واقف على ليدامو. طبق خفيف ديروه في العشاء ولا ديروه في الغداء، مهم طبق زوين وصحي، وكنتمنى يا ربي يعجبكم. ونبداو ان شاء الله على بركة الله. كما كتشوفوا معايا عندي كفته ديال السرديل، عادي كنشدو كنغسلوه نقيو نحيدو ليه السنسول، نحيدو ليه القشرة ديالو صافي، وكنطحنوه. كنديرو معاه قزبر والمعدنوس والثومه، كيجي طبق زوين بزاف بزاف بزاف. صافي كنبداو نضيفو لقامه، لقامه عادية ديال السرديل. كاين الملح، كاين الخرقوم، كاين سكينجبير، القزبر يابس، شوية ديال التحميره، شوية الابزار، والكمون. هادو هما المقادير اللي غنحتاجو. صافي غنخلطوهم مزيان حتى كنحصلوا على عجينه ديال الكفتة مخلطه مزيان بلقامه بهذا الشكل هذا. انا كنشد هاد السرديل كندير واحد الكمية كثيرة وكنديروه كنديروهم في البلاستيك. اولا كنديروه في داك الورق ديال الطهي، عاش نديروه في البلاستيك، ما نديروش مباشرة في البلاستيك، نديروه في الورق ديال الطهي، عاش نديروه في البلاستيك وكنديروه في ال congélateur. فيما نحتاجو كويرات ديال السرديل كيكونوا موجودين عندنا، يعني ما كنتعطلوش فيهم. يعني كنديروا رابعه ولا نص كيلو، ديك شوفوا القياسكم اللي كديروهم في ال congélateur. فيما كتبغيو تحتاجوا السرديل كتلقاوه موجود، يعني معطر بلقامته بكل شيء. عا كتجيو كديروا كويرات ولا مشوي اللي حبيتو، المهم كتلقاوه ساهل، كيجيكم زوين زوين بزاف بزاف. كما كتشوفوا معايا كناخذوا مقلة نديروا فيها زيت العود وكنديروا دوك الكويرات ديال السرديل بهذا الشكل هذا، بحال هكا كنديروا كويرات ديال السرديل وصافي. كنبقاو نشحروا في ديك الكويرات هما الاولين، نحاولوا ما نديروا لا معلقه لا حتى حاجة باش ما يخسروش لينا. كنبقاو نحركوها بالمقله بحال هكا بهذا الشكل هذا حتى كياخذوا واحد اللوين زوين، ولكن تكون النار شوية ماشي مهيله ماشي مجهده، تكون متوسطه باش الزويته ما تحرقش لينا والسردين ما يتحرقش. من بعد كنضيفوا المطيشه ديك الصغيرة، كنقسموها على جوج وكنضيفوها، وديما نحركو، ديما كنحركو. من بعد كنديرو فلفله وحده حمراء، فلفله حمراء مقطعه رقيقه حتى هي كنضيفوها. يعني غنطيبو حنا في المقله كما قلت لكم، راه ما كياخذش كاع الوقت كثير. كنديرو واحد شوية الهريسه، اللي كيبغي الهريسه يديرها واللي ما كيبغيش الحار يتفاداها. انا عزيزه عليا الهريسه وعزيزه عليا الحار، ديما كنكثر منه. صافي كنضيفو شوية ديال المعدنوس والقزبر من الفوق، وديما كنبقاو نحركوه بالمقله. صافي حتى كيشد راسو دوك الكويرات ديال السردين. حتى كيبداو يشدوا في ريوسهم صافي، ما يبقاو الا يتحلوا لكم ولا حتى شي حاجة. صافي ديك الساعة بغيتو ديروا معلقه ولا اللي باش تحركوا ماشي مشكل. في الاول لا، كنضيفوا واحد شوية الملح، شوية الابزار، وبودره ديال الثومه، شوية ديال البودره ديال الثومه من الفوق نديروها. واحد جوج ورقة ديال ورقة سيدنا موسى. صافي كنغطيو عليها. ملي كنغطيو عليها حتى كترخف لينا ديك مطيشه والفلفله. كنضيفو واحد شوية الزيتون. كما قلت لكم ملي كيشد السردين راسو ديك الساعة نحركو بالمعلقه، ما كاين حتى مشكل. كندير واحد شوية الزعتر محكوك من الفوق. صافي ونخليوها حتى توقف على ليدامه، يعني ما نخليوهاش بزاف. ملي نشوفوها يعني وقفات على ليدامه وجات شاربه وجاو دوك الكويرات زوينين معسلين، صافي كنطفيو عليها. راه ما كتاخذش الوقت كاع كثير، واحد ثلث ساعة كيكون الطبق واجد عندكم. صافي كنقدموه بحال هكا في الطبسين. هانتوما شوفوا تبارك الله كيجي الدغميره يعني ملبيه وكتجي واقفة على ليدامه وكيجي شارب. راه ما تشبعوش من هاد الكويرات ديال السردين، الصراحة راه كخفيف وبنين وصحي، كيجي رائع رائع الطبق هذا، الصراحة كيجي رائع. وكنتمنى يا ربي يعجبكم هاد الطبق هذا حتى هو، وتجربوه وتردوا عليا في شي تعليق وتقولوا لي كيفاش جاكم هاد الطبق هذا. وانا متاكدة بانه غادي يعجبكم. ها نتوما شوفوا البلول كي كيكون خاتر، يعني ما درنا لا ما لا حتى حاجة، بديك الميطيشه هي اللي كتطلق داك البلول ديالها، وهي اللي كطيب لينا ديك السرديله الكويره ديال السردين. وكنديروا واحد رشيشه خفيفة ديال المعدنوس من الفوق. واللي جرباتو اللي جربوه بصحتكم وراحتكم. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على تشجيعاتكم، على التعاليق الجميلة اللي كتخليو ليا. والله العظيم الا كنقراهم كنفرح بزاف بزاف، كنشكركم بزاف، وكتخليوني نزيد نشاهد باش نعطي اكثر ونقدم لكم شي اطباق اللي زوينين ويكونوا خفاف، ما توقفوش كاع في الكوزينة بزاف. وكنتمنى يا ربي يعجبكم هاد الاطباق اللي كنشاركها معاكم. واللي ما مشتركش يحاول يشترك ويخلي لي واحد التعليق ويخلي لي واحد لايك من فضلكم. وكنشكركم بزاف ولا يخطيكم عليا، وكنشكركم بزاف بزاف الصراحة. ومع السلامة، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله في فيديو اخر. مع السلامة.